السلام عليكم l'équipe، مرحبا بكم من جديد في القناة تاعنا. ما تنساش خوتي j'aime، اشتراك في القناة كما العادة. خلونا نشوفوا كل جديد وكل حصري لاتحاد العاصمة. خوتي اليوم راح نحكوا على توقيت وموعد مباراة اتحاد العاصمة والفتح الرباطي المغربي من قمة الدور التمهيدي من كأس كونفدرالية الإفريقية. المهم خوتي، المقابلة ستجرى يوم السبت 23 سبتمبر 2023 في ملعب الرباط، وهذه هي خوتي القناة الناقلة لمباراة. بالتوفيق لاتحاد العاصمة، ان شاء الله تكون مباراة في القمة. هذا ما كان، وباش نكونوا في الواقع خوتي، الفتح الرباطي راح يكون خصم صعيب صعيب شوية خوتي الحقيقة، أكثرية على الأرض نتاعو وامام جمهوره. احنا نتمناو ان شاء الله اتحاد تربح ان شاء الله يا ربي 1-0 2-0 ان شاء الله. متفائلين على عام، متفائلين حنا يا خوتي. المهم مباراة صعبة وان شاء الله يفرحونا ويديروا نتيجة ايجابية ان شاء الله خوتي. ما يش بعيد على اتحاد العاصمة، رجاله خوتي وعرفناهم رجاله ويبقاو رجاله، خصوصا ال coach خوتي عندنا ثقة كبيرة فيه وما نخافوش عليه، يعرف يديريجي خوتي، وان شاء الله مربوحه. هذا ما نقولوا، ونطلبوا ان شاء الله يا ربي تكون مباراة اخويه خاوه خاوه. هذا ما نحتاجه خوتي، روح رياضية كبيرة ان شاء الله تكون في الملعب. للتذكير خوتي، كاين بعض التعليقات راهم يقولوا لي دير لنا مرتبات اللاعبين، وكاين بزاف يطلبوا فيا ندير فيديوهات خوتي، والله ما لحقت، الله غالب. اللي نقدر عليها ان شاء الله راح نديرها خوتي، في خاطركم وفي خاطر العزيزة اتحاد العاصمة. هذا ما نقول لكم خوتي. كاين حاجة خوتي حبيت نقولها ونزيد نقولها اكثر من خطره، هذا الموسم خوتي راح نكونوا بقوة ان شاء الله في المدرجات، هذه ديروها مليح في بالكم خوتي، راح نكونوا في قوة بقوة ان شاء الله في المدرجات. المهم خوتي الحقنا لنهاية الفيديو خوتي، ما تنساش j'aime، اشتراك في القناة، دعمونا خوتي باش يطلع الفيديو، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، ونقول لكم السلام عليكم خوتي في فيديو جديد.